ما إن يأتي ذكر الإنترنت العميق حتى تنعقد الألسنة وترتجف القلوب وتقفز إلى الأذهان تصورات عن المجرمين والقتلة وتجار المخدرات الذين يستغلون مواقع ذلك النوع من الإنترنت للقيام بكل ما يريدون دون أن يحاسبهم أحد. لكن هل تنحصر مواقع الإنترنت العميق في العمليات الإجرامية فقط؟ أم أن هناك جانباً مشرقاً في هذا العالم الخفي؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة إلى دهاليز الإنترنت العميق لنكتشف خباياه وأسراره ونتعرف على الجانب المشرق فيه وكذلك الجانب المظلم. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. تؤكد الإحصائيات أن ملايين المواقع المفهرسة التي يمكننا استخدامها على الإنترنت لا تمثل سوى جزء ضئيل من الحجم الفعلي لشبكة الإنترنت، وهي ما تعرف بالإنترنت المرئي أو الإنترنت السطحي. أما الجزء الأكبر من الشبكة فهو ما يعرف بالإنترنت العميق، وهو غارق في الظلام والغموض، إذ إن مواقع ذلك الجزء من الإنترنت لا يتم أرشفتها ولا يمكن الوصول إليها بواسطة محركات البحث العادية، بل تتطلب برامجاً خاصة للوصول إليها، كما أنه لا يمكن تتبع مستخدميها بسهولة، حيث يعتمد الإنترنت العميق على إخفاء الرقم التسلسلي لجهاز المستخدم بالإضافة إلى كافة بياناته، لذا يصعب على أجهزة الأمن تعقب المجرمين الذين يلجؤون إلى مثل تلك المواقع الخفية. وتجدر الإشارة هنا إلى أن كل نشاطاتك على الإنترنت المرئي بما في ذلك بياناتك الشخصية وحساباتك البنكية مسجلة ومراقبة بالكامل، ويمكن استرجاعها في أي وقت. وهذا ما أثبته إدوارد سنودن عام 2013 عندما كشف عن وثائق تثبت أن وكالة الأمن القومي الأمريكي قد وضعت برنامجاً تجسسياً سرياً للتجسس على الشعوب من خلال مراقبة الاتصالات والإنترنت. تعود بداية الإنترنت العميق إلى نهاية القرن الماضي، عندما قدم شاب إيرلندي يدعى إيان كلارك إلى جامعة إدنبرا لدراسة الذكاء الاصطناعي وعلوم الكمبيوتر مشروعاً ثورياً جديداً يعتمد على استخدام الإنترنت دون تعقب، من خلال تنزيل برنامج كلارك الذي كان ينوي توزيعه مجاناً، بحيث يمكن لأي شخص الدردشة عبر الإنترنت أو قراءة وإنشاء موقع إلكتروني ومشاركة الملفات مع إخفاء هوية المستخدم بالكامل تقريباً. غير أن مشروع كلارك لم يلقى تجاوباً كافياً من قبل الأساتذة الذين اعتبروه غريباً بعض الشيء، لكن كلارك لم يهدأ، بل أصر على إتمام مشروعه لينجح بالفعل في عام 2000 في إطلاق برنامجه، والذي أطلق عليه اسم فرينت. وإلى جانب برنامج فرينت فهناك المتصفح الشهير تور، الذي يمكن من خلاله الولوج إلى مواقع الإنترنت الخفي، بخلاف مواقع الإنترنت المرئي التي تستخدم عادة بروتوكول HTTP وتنتهي بنطاقات معروفة مثل .com و .net وغيرها من النطاقات المتعارف عليها، فإن مواقع الإنترنت العميق تستخدم نطاقات أخرى مثل .inion أو .bed، لذا فهي لا تظهر على المتصفحات العادية مثل كروم وفايرفوكس. الواقع أن الإنترنت العميق قد حاز سمعة سيئة بين العامة الذين رأوه مصدراً للكثير من الشرور والأعمال الإجرامية، لكن هذا اعتقاد خاطئ، مرجعه أن الناس تخلط بين مفهوم الإنترنت العميق والإنترنت المظلم. فالإنترنت العميق يحوي الكثير من المواقع الجيدة التي يلجأ إليها البعض لأجل المزيد من الحماية التي لا تتوافر في الإنترنت السطحي، لذا كان من الطبيعي أن تلجأ إليه الشركات الكبيرة وأجهزة الأمن والجيش والاستخبارات للحفاظ على سرية تعاملاتهم وصون بياناتهم. أيضاً فإن الإنترنت العميق هو قبلة العديد من الصحفيين والمعارضين السياسيين والمدافعين عن حقوق الإنسان والأقليات المضطهدة وكل فئات الأشخاص الذين لا يمكنهم الإدلاء برأيهم خوفاً من بطش حكوماتهم، إذ يوفر لهم الإنترنت العميق اتصالات آمنة مشفرة ومؤمنة بالكامل لضمان حمايتهم.
بالإضافة إلى كل ذلك، فإن الإنترنت العميق يحتوي على ملايين المعلومات والملفات والوثائق الهامة التي لا يمكنك الوصول إليها من خلال الإنترنت المرئي. فمن خلال الإنترنت العميق تستطيع الوصول إلى أرشيف ضخم من المواد البحثية اللازمة للباحثين، إلى جانب معلومات مهمة جدا لوكالة ناسا وبيانات للأرصاد الجوية والمنظمات الاقتصادية وقواعد بيانات لمواقع كبرى مثل ويكيليكس وغيرها، كما ورد في موقع إيجنت. لكنك بالتأكيد يا صديقي لن تحصل على كل ما تريده مجانا، بل عليك أن تدفع الثمن. الثمن هنا ليس عملات ورقية أو تعاملات بنكية يمكن تتبعها بسهولة، بل بعملات رقمية تدعى البيتكوين، وهي عملة افتراضية مشفرة تضمن الحماية والسرية للمتعاملين. لكن وللسبب نفسه فإنك قد تتعرض للنصب والاحتيال في حال استخدامك لتلك العملة. فإذا قمت بشراء شيء ما من الإنترنت العميق ودفعت الثمن للبائع ثم هرب دون أن يعطيك مرادك، فإنك بالتأكيد لن تستطيع الوصول إليه، لأن تلك العملة تخفي هويتك وهويته. لكن وكما أن كل شيء سلاح ذو حدين، فإن الإنترنت العميق بما يوفره للمستخدمين من سرية وحماية وحرية شبه مطلقة، كان من الطبيعي أن تظهر أسوأ النزاعات والميول والانحرافات البشرية، وهو ما يعرف بالإنترنت المظلم أو الأزقة الخلفية للإنترنت العميق. ففي تلك المواقع المظلمة يمكنك أن ترى كل ما يخطر وما لا يخطر لك على بال، فمن العملات الورقية المزورة وبطاقات الائتمان البنكية المقارصنة والكتب الممنوعة والأعمال الفنية المسروقة واشتراكات المواقع والملفات والبرامج المخترقة، إلى تجارة جميع أنواع المخدرات والأسلحة غير المرخصة والبضائع المسروقة والمواد الكيميائية المحظورة وتعليمات صناعة القنابل والمواد المتفجرة والهجمات الإلكترونية والأوراق الرسمية المزورة وتأجير القتلة المحترفين والاتجار في البشر وإجراء التجارب الطبية عليهم وأفلام إباحية وسادية. بل ويقال أن أخطر العمليات الإجرامية التي تجرى على الإنترنت المظلم هي ما تعرف بالغرف الحمراء. ففي تلك الغرف يتم بث حي لعملية قتل أو اغتصاب أو تعذيب لشخص ما في مقابل آلاف الدولارات التي يدفعها المشاهدون، بل ويمكنهم إدارة الحدث كما يحلو لهم وفقا لميولهم السادية. غير أن البعض شكك في أمر تلك الغرف، إذ سيكون من الصعب جدا أن يحدث شيء من هذا القبيل على تور، لأن سرعة الاتصال عبر هذا المتصفح بطيئة جدا، في حين أن البث المباشر يتطلب اتصالا سريعا جدا. المهم أن الإنترنت المظلم أصبح قبلة للعديد من المنظمات الإجرامية والمافيا والجماعات الإرهابية وقراصنة الحواسيب، الذين وجدوا فيه فرصة مثالية لتحقيق مآربهم. العالم مروع، أليس كذلك؟ لا شك أن هذا هو ما جال بخاطرك عندما سمعت بذلك الجانب الأسود المفزع للإنترنت العميق، وسيزداد فزعك عندما تعلم أن هذا الجانب يمثل أكثر من 57% من عالم الإنترنت العميق. لكن لا تقلق يا صديقي، فرغم كل تلك الشرور في هذا البحر الواسع المسمى بالإنترنت العميق، فإن هناك جانبا مشرقا كما سبق أن ذكرنا. وإذا ما غلبك الفضول ووددت الإبحار فيه، فيمكنك أن تحسن استغلاله ما دمت تراعي ضميرك وتستخدمه بما يفيد. لكن انتبه يا صديقي، فلكي تستخدم الإنترنت العميق ينبغي أن تكون على دراية كافية بهذا العالم وببرمجيات الحاسوب، حتى لا تتعرض للنصب في حالة شرائك إحدى السلع أو القرصنة. فمواقع الإنترنت العميق مليئة بالفخاخ الإلكترونية، فإذا ما ضغطت مثلا على رابط ما تابع لأحد قراصنة الإنترنت، عندها قد يتم سرقة بياناتك وابتزازك بها أو حتى عرضها للبيع على الإنترنت. عندها فلن تفيدك تلك الميزات التي يوفرها الإنترنت العميق، والتي تتمثل في إخفاء هوية المستخدم. قد تتساءل لماذا لا تحارب الحكومات الإنترنت العميق؟ حسناً، بالرغم من أنه هناك مساعي لتعقب المجرمين عبر الإنترنت العميق، مثل ما حدث في عام 2013 عندما تم القبض على روس أولبريخت صاحب أكبر متجر للتجارة غير القانونية عبر الإنترنت العميق، وهو متجر صاحب الحرير.
إلا أنه يؤسفني يا صديقي أن أخبرك بأن متصفح تور هو بالأساس من ابتكار البحرية الأمريكية التي أنشأت هذا المتصفح في تسعينيات القرن الماضي لأنها كانت بحاجة إلى التخفي عند تصفح الإنترنت، حيث لا يمكنها البقاء مجهولة ما لم يكن هناك مجهولون آخرون، فهي تحتاج إلى مجهولين للتخفي بينهم، وكلما كان عددهم أكبر صعب تتبعها واختراقها كما ورد في موقع سكاي نيوز. وكما ترى فإنه تطبيق واضح للمقولة الانتهازية الغاية تبرر الوسيلة، الأمر الذي يدفعنا إلى التساؤل: هل تلك المحاولات جادة حقا في القضاء على الجريمة عبر الإنترنت المظلم، أم أنها مجرد محاولات صورية؟